السلام عليكم متابعين قناه زيم كوزين فاسيل، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا كلشي بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم طريقه تحضير جينواز لانيفرسير ولا الغولي ولا بزاف ديال لي ديسير. كنحتاج لهاد الجينواز هادي 200 غرام ديال السكر سنيده، 200 غرام ديال الفورس، 4 ديال البيضات، قبيصه ديال الملح، خماره، وحده فاني. en français j'ai 200 grammes de sucre semoule, 200 grammes de farine, 4 œufs, un peu de sel, un sachet de la levure chimique et un sachet de sucre vanille. غادي ندوز، غادي نعزل البيض، الصفر ديال البيض على البيض، كل واحد غادي نديرو بوحدو. غادي ندير الصفر البيض في هذا، والصفر غادي نديرو في صلادي وحده اخرى. هاد الجينواز هادي كتجي خفيفه، كتجي زوينه بزاف، يعني كنحضر بها بزاف ديال لي ديسير هكذا. راه سبق ليا وقدمت هاد العام اللي داز في لانيفرسير ديال بنتي، يعني ولادي كاع كندير ليهم، ملي كندير لهم الكاطو ديال لانيفرسير كندير هاد الجينواز هادي، كتجي زوينه بزاف. كنقسم هاد السكر على جوج، 100 غرام مع الصفر و100 غرام مع البيض ديال البيض، وكندير قبصه ديال الملح مع بيض ديال البيض باش ما كتجيش فيه داك الزفوره. والفاني غادي نديرها مع البيض ديال البيض. غادي نجيب واحد الدراب كهربائي، وغادي نبدا كندرب هاد البيض ديال البيض حتى يولي لنا بحال الثلج. كي كتشوفوا من بعد البيض ما طلع، البيض ديال البيض كيجي على هذا الشكل هذا، غنخليه على جنب. وغادي ندوز نطرب الصفر ديال البيض، كنخلطو مزيان هكذا مع السكر باش ما كيطيرش مع الاطراف، وغادي نبدا نضربو حتى يبيض حتى هو. من بعد كي كتشوفوا ما ضربت البيض ديال البيض، ها هو طلع مزيان الصفر ديال البيض. غادي نخلطو دابا مع البيض. نخلطو هكذا مزيان. من بعد عاد غادي نضيف عليه الطحين، لا فارين ولا الفورس.
شوفوا دابا غادي نبدا كنضيف هاد الفرص وانا كنحرك غير بشويه بحال هكا باش ما كينزلش ليا هذاك البيض. كتبقاو غير بشويه معها هكذا حتى كيدخل داك الطحين مزيان ويتخلط مع البيض، وكتجي في المنظر زوينه وخفيفه. انا كاع هاد الكاطو ديال لانيفرسير ولي غولي وداكشي وكلشي كنديرو بهاد الطريقه هادي، بهاد الجنواز هادو بهاد المقادير. واللي بغى يدير يعني كيكه كبيره ولا كاطو كبير يدوبل المقادير. انا بحال دابا غادي ندوبل المقادير، غادي ندير كيكه ديال لانيفرسير. وبغيت ندير لكم الجينواز بوحدها باش اللي بغى يدير جينواز هكذا يحضر بها شي حاجه يعني تكون باينه، ماشي بحال ملي كتكون مع ملي تكون داير الكاطو ولا شي حاجه ما كتجيش باينه بحال هكذا بوحدها. كنفضل اي حاجه نديرها بوحدها من الاحسن. غادي ندير الخماره، غادي نخلطها مع شويه ديال الفرص، غادي نضيفها. هانتوما هي تخلطات مزيان. دابا غادي نجيب الاطار هذاك الاطار فاش غادي نديرها. ها هو انا غادي نديرها في هذا الاطار كاري هكذا مربع، يعني نتوما والحجم اللي بغيتو. انا عندي هذا الاطار شويه يزيدوا كنكبروا، يعني كيكبر وينقص ويصغر. غادي ندير فيه النص كيف كتشوفوا، غنسرحو مزيان. كنبقى غير بشويه بحال هكذا حتى كنسرح كاع على هاد لاباط ديالي. نستمر هكذا حتى نسرحها مزيان في المول ونتلاقاو من بعد.
هانتوما من بعد ما سرحتها مزيان في هذا الاطار، دابا غادي ندخلها للفران. انا هاد سميتها المقادير قسمتهم على جوج، غادي ندير جوج ديال الطبقات بحال هادو. هانتوما معايا وغادي تشوف كي كتشوفوا النص الاخر خويتو يعني في طاوه عاديه، ما عنديش يعني واحد اخر بحال هذاك الاول اللي كيكبر وصغار، يعني نورمال درتها في هذه وحاولت نديرها قد اختها. وانتوما يعني بغيتو ديروا في طاوه في مول واحد، يعني كل واحد كيبقى الاختيار ليه. انا مع غادي نديرها بهذا الحجم هذا، غادي ندير جوج طبقات يعني بهذا الشكل هذا. بغيتو ديروها يعني بوحدها تخويوها في مول واحد يعني كتجي مزيانه. داكشي نتوما اختيار ليكم، يعني كل واحد والكاطو الحجم ديالو كيف بغاه داير، كبير ولا صغير ولا. المهم هاد الجينواز كتجي زوينه بزاف وكتجي خفيفه. انا اللي كلا هكذا في عيد ميلاد الولاد كتعجبهم بزاف، هذاك الشيء علاش بغيت ندير لكم يعني الفيديو ديالها بوحدو. هانتوما انا حاولت هكذا نديرها مربعه بحال اختها حتى طيب، وغادي نشوف كي غتجي. نتلاقاو ملي غادي طيب وتوجد. من بعد الجينواز ديالي ما طابو كي كتشوفوا هانتوما كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجيو خفافين هانتوما. وهذيك الاخرى عاوتاني حتى هي هانتوما كي كتشوفوا. دابا غادي نخليهم يبردوا نصايب بهم الحلوه اللي باغيه. الكاطو اللي غادي ندير غادي تلقاوه من بعد هذا اللي غادي ندير بهذا الجينواز. غنحيد هذاك الاطار. هانتوما كي كتجي خفيفه، كتجي بحال البونش. غنخليها تبرد ونتلاقاو. الجينواز ديالي من بعد ما بردات هانتوما كتشوفوا قطعتها على هذا الشكل هذا، هذا الحجم هذا اللي راني باغيه. انا مع غندير لانيفرسير لبنتي وغادي ندير لها هذا الكاطو كيجي زوين بزاف. غادي تشوفوا غادي ندير هاد الجينواز بوحدها وموراها غادي ندير لكم الفيديو ديال الكاطو. هانتوما كتجي زوينه وخفيفه كي كتشوفوا. كنظن راها تكون واضحه. الى عجبتكم الفيديو ما تنساوش بارطاجيوه وتابونيو في لاشين ديالي. نتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديده. السلام عليكم.